صباح الخير المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه يا ربي. اليوم نهار ثاني عيد كما تشوفوا، طلعنا للسطح نشويو قطيبات. هذا القليب عاد غناكلو، هذا الطيحان وهذا القلب عاد غنشويوه حتى هو. نتوما هذا اللحم شرمناه وعمرنا بريد ديال اتاي. هانتوما معايا تشوفوا كلشي ان شاء الله. الحمد لله، الله يسلمك ربي يخليك. غنوجد شلاضه للغدا كما تتشوفوا، درت خيزو و les haricots غنفورهم، وهذه اللحيمه ديالنا اللي غنطيبوا للغدا ان شاء الله. وغندير بطاطا تسلق بوحدها باش ندير بها شلاضه حتى هي. وهذه هي الغديوه ديالنا كما تتشوفوا. تنتمنى انكم تقبلوا عليا فيديو خفيف ظريف. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم، وما تنساونيش ب les likes ديالكم.